اليوم l'anniversaire تاعي وجاني الهبال باش ندير pâtisserie ماشي كيما مداري نخدمهم deux étages، هديه 100% chocolat noir، واحد البنه. السلام عليكم. انا كنت تخيلت من قبل ال pâtisserie كيفاش كنت حنخدمها، معناتها deux étages بهذه الطريقه، وطبقت الفكرة وخرجت لي هكذا. المهم هي سهلة مهله وبنتها كي العادة، الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى خدمت la ganache. هنا استخدمت les pistoles تاع pâtissier noir، درت منهم زوج باكيات معناتها 500 غرام، وزدت معاهم 500 غرام la crème liquide 35% مادة دسمه، 200 غرام تاع الزبده. نحطهم فوق حمام مائي غير يذوبوا، نميكسيهم، نغطيهم en contact ونخليها تبرد ليلة كامله، من الافضل تكون برا. بالنسبة la crème اللي تجي لداخل، درت la chantilly في récipient، الحليب، الكاكاو، ومعاها شوية تاع la ganache اللي كنا خدمناها بعد ما بردت. طلعتهم مليح وضفت عليهم الماسكاربون ولا ال fromage régime كيما حبيت، ونخلط كلش، نغطيها ونخليها تبرد في فريجيدر. هنايا بالنسبة للبسكوي، فيه البيض، السكر، la vanille، قرصة تاع الملح. نطلع كلش مليح، نضيف الزيت والحليب ونروح نخلط النواشف اللي فيهم الكاكاو، الفارينه، وزيد خميره الحلوة وملعقه صغيرة تاع بيكربونات. المهم المقادير تاع كامل واش خدمت لكم تلقاوهم بالتفصيل تحت الفيديو بالغرام وبالكاس. وبعدها دخلت النواشف على زوج دفعات، وهاو ذا البسكوي نحطوه في سنيوه 30 على 40 وندخلوه. وزدت زوج مرات خدمت البسكوي بها نفس الطريقه، معناتها باش يخرجوا لي ثلاثة les biscuits. قسمتهم على حسب les cerceaux اللي عندي. درت ال cerceau الاول، طريقه المونتاج ما عمقت لكمش فيها بزاف. درت الطبقة الاولى تاع البسكوي وشربته بالقهوه، à côté درت la ganache، وفي الوسط درت هذيك الكريمة اللي كنا خدمناها ب la chantilly. وتكملوا بنفس الطريقه، تقدروا ديروا اضافه البنان، الكراميل في الاخر، تدخلوها تبرد مليح كي هي كي الاخرى وتغلفوها ب la ganache اللي قعدت. ما تنساوش ديروا هاد القصبات باش يشدوا الطبقة الفوقانيه، تزينوها كيما تحبوا، بصحتكم.